عسلامة البنات، صباح خير ونهاركم زين، ان شاء الله الكل في نعمة وخير يا ربي العالمين. اليوم فقت ناشطة هكا عاملة جو كل، قلت والله ما نصور النهير محلاه، نسمة باردة الصباح محلاها، عملت قهيوة والصغيرات راقدين، قلت نفطر في راحة من عقلي حتى لين يفيقوا هما ونحط لهم يفطروا. نهير حد على كيف كيفك محلاه يهبل هيك، هاو نسمة باردة وكالعادة نحط التليفون معايا هاكا نشوف ونتفرج ونشوف الكومنتارات. كملت يا سيدي فطرت وكل، حطيت كنستك الممشى وهبطتو الغادي، خاطر هو كان التراب هكا والورق نتاع الشجر، هبطتو للجنينة، عملت كنسة بالكدا. وكالعادة كما قلت لكم العشية راجلي هو ديما اللي يسيق الممشى هذاك، يصب فيه الماء هو والفيراندا قدام الدار، خاطر احنا في حومة عربي وكل شيء، هكا قدام الدار يعمل هكا يصب شوية ماء، فهمتني، يعمل كنسة خفيفة لبرا على كل الوسخ ويلم ويهز يحطه في الزبلة، كيما نقولوا فيها حاشاكم. هيك هو حطيت نغسل في الصابون، نشرت الحوايج هذوما باش نكمل ننشرهم بإذن الله، وندخل نحي القشور متاع الجراري والقشور متاع اللوحات الكبار هذوكم متاع اللبنات، نحيهم ونغسلهم. قلت مادام نهير حد هيا خلينا نعمل تنظيفة باهية، مازال من بعد باش تشوفوا شنو اللي باش يصير في النهار هذا. جات خرجة على غفلة، تو نشوفوا مع بعضنا شنو اللي باش يصير. نشوف القطاط ريتو كيفاش يلعبوا ديما هكاك، ديما مونسين. القطوس الاخر يدخل في يديه في السبت، انا نجبد القطعة وهو يجبدها من غادي بظوافره. ها هو لهنا نحيت القشور متاع الجراري، نحيتك الوحدة اللي على يد البنك، هذوما كاللوحات الكبار، نحيت لهم القشرة وكل شيء باش نغسلهم. ها هو كده، ورجعت سكرتهم باش السلاسل ما يتهلكوش، خاطر كان نخليهم يتغسلوا السلاسل المحلولين تتهلك السلسلة متاع الحاجة. هذا عملت قشرة أخرى للجراية اللي تحت الشبابك، وهذا البنك اللي من غادي، وهذا البنك الآخر المقابل. فما متابعة قالت لي تنحك الكواترو اللي بجنب التلفزة، نحيته ونقلته راه حطيته من الشيرة الأخرى، والله يعطيه الصحة يرحم والديه. جاني راجلي على غفلة قال لي هيا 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 باش نخرجوا. شنيا؟ قلت له فما؟ قال لي هيا نهزكم للبحر. يا ودي كيفاش؟ قال لي هيا. قلت له حتى الفطور مازلت ما طيبتوش يهديك ربي. ياك قال لي هيا برك تو ناخذ لكم سندويتشات في الثنية وكل، هزك ال glacière. قلت له ما عنديش معناتها glaçons وكل، كيفاش نعمل؟ قال لي هز ال glacière واسكت على روحك، تو ناخذ الماء وناخذ الثلج هذاك الغذائي اللي يبيعوا فيه يحطوا في ال glacière. ياك هاو. قلت له معايا بنتي الصغيرة ما عندهاش مايو، فهمتني. ياك هاو. قال لي هيا بركة تو نهزك للسوق، خذ لها مايو في ثنيتك من نصبة لهنا. هذا السوق من الشيرة هذه، احنا باش ندوروا له من الشيرة الأخرى بالكرهبة، فهمتني، أقرب خاطر نجمو نقفوا على الكياس، مش كيما من غاديك ندخلوا لداخل. هذا سوق رادس، هذه ثنية من هنا اللي تهز للشط، هو شط رادس ما يعومش. جاتنا خرجة على الطاير هكاكا على الغفلة، قال لي هيا برك اليوم حد وكل، خلينا نعملو غطسة قبل الرجوع للقراية وكل، وتلقى نبدو لاهين في الأدوات وفي الطبليات متاع الصغار وفي الكراتب، هيا نمشي نعملو غطسة احنا والصغار ويحلها ربي من هنا لك الوقت. قلت له هيا باهي. خذينا ماء الحق في الثنية، وخذينا هذاك الثلج الغذائي حطيناهم في ال glacière. لهنا هاكا درت للسوق متاع رادس من تالي من الشيرة الأخرى، ومن بعدها باش نخرجوا على الكياس. هيك هاو باش تشوفوا لهنا باش نهبط انا وراجلي ونشوفوا مايو لبنتي الصغيرة عمرها عامين، باش نشوف لها مايو. هكا راجلي يمشي قدامي. هكا هاو مشينا للنصبة. الحق والله الاسوام معقولة، فهمتني. سألناه قلنا له بقداش المايوات من هنا، قال على الدينار. راجلي اختار واحد لبنتي وانا اخترت واحد، اللي اخترته انا جاها صغير. ياكا ولينا خذينا الاخر اللي اختاروا راجلي، والله يعطيه الصحة معناتها. هيك النصب انا عجبني هذا مزين ومحلاه هكا، وفيه هكا الثريبل هكا هابطين هكا محلاه، اما خسارة جا صغير. واللي اختاروا راجلي هو اللي جا هذاك ال rose اللي في ايده، rose فاتح. هاكا ال rose bébé اللي بالقرابة على الجناب جا يهبل. بقينا نشوفو كل وقفنا الكرهبة من غادي على الكياس هيكا هاو فيسع فيسع ما طولناش. حاسين بقيت نضحك على راجلي، قال لي هكا هكا تخليني نبدا غاطس في المايوات معاك، هيا بركة فيس. قلت له هاك انت جيتني على غفلة، حتى البنية ما عندهاش مايو باش نعومها بيه. ها هو وريتهولكم كي طلعت في الكرهبة، ها وريتهولكم باش نعومها بيه. عيشت بنيتي يا ربي، هي قاعدة في حجري هيكا وانا نوري فيكم في المايو اللي خديتهولها محلاه. هاوكا سوق رادس. لهنا شدينا الثنية وكهو ماشي. هيا سيدي طلعوا انا وبحر ماشيين له، اما الحقيقة البحر مش باش نصوروا على خاطر ما نجمتش معناتها التليفون سخن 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 على الاخر وال charge طاح جملة. بقيت حايرة انا فك النهار ما سخون وكل مش normal. قلت تخزر كيف بالرغم راه التليفون مشارجي. سكت خفت قلت يا ربي تستر كان ما تحرق ولا جرت له حاجة، فهمتني؟ خاطر ما عادش يحب يتحلو بالرغم راه مشارجي، اما سخن سخن على الاخر تقول كانوا باش يترشق ياك هاو. وسكت جملة. هاي قلت يا ستار يا ربي، حطيته على جنب هذاك علاش ما نجمش نصور البحر. صورت كان ثنية. مشينا البحر، شو اسمه، بحر تزركة نابل، يهبلك البحر محليه محليه. غضتني كيفاش التليفون هكاك سكت بالعمل، خفت قلت سي تهلك وترسيلي ما عادش باش نصور، ترسيلي ما عادش نعمل حتى شيء هيك هاو. البحر يهبل يهبل يهبل، راهو ازرق راهو يهبل، راك تشوف ساقك فيه كي تبدا واقفة كي تشوف ساقك اللوطه فيه، محليه محليه، راهو صافي ونظيف وكله عايلات وفماك اللي يبيعوا الملاوي، عندهم برشا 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 حوانت متاع ملاوي متاع برشا restaurant ات، فهمتني؟ معناتها ما تحيرش، معناتها احنا خرجنا على غفلة وكلها ولا هنا في الثنية لقى يبيعوا في خبز الطابونه، خذينا شوف بنتي كيفاش حاطه ايدها تلعب على الخبزة تحب تاخذ قدمه ياك. ومقف غاديك التليفون. كي روحت للدار وكل ودوشنا وارتحنا وكل شيء ياك قلت له شنو باش نعمل تو انا للعشاء وتاعبه وكل، خلي هاي يجي هاي نمشو ناخذو ساندويتشات للعشاء. مشينا غاديك كي روحنا وكل، هذا واحد موجود في رادس، محسوب رادس centre بالضبط معناتها وين منقالة يتسمى. خذينا لهنا خذينا الشباتي للعشانا، جات خرجة عالطاير حاسيلو وعشاء كيما نقولوا فاهم الشارع وكل. قلت له علاش على القليلة عملنا programme وكل وخرجنا بنظام وكل، خلي ما يسالش هيكا جات هكاكا مش كيما علاش خاطر الصغار باش يرجعوا يقروا وكل، فهمتني؟ خلي يعملوا غطسة وما يهمش، تو المرة الجاية بإذن الله الأيامات جاية تو عندك بيهم الأيامات متاع القراية تعداو ليه ليه، فهمتني؟ تو نعملو programme بإذن الله الصيف الجاي ونخرجو خرجة بالقدا متاع جمعة هكاكا للبحر وتفرهيدة باهية، مش كيما هكا خف لف فيسع فيسع. لهنا عملت لهم سندويتشات شباتي للعشاء. ياك هو حتى من الصابون قصيت عليه، كملته نهار ثاني.